عجبني انخطف غيث. امشوا امشوا ليكون مسكون. اكسر الباب بركي بيفتح. لك وين طلعت انت؟ وين طلعت؟ جينا لهون على قلعة السنافر، عن جد كتير كتير حلوة. هلا بدنا نفرجيكم اياها كلياتها، صح؟ صح. فيها حديقة وكل شيء. وين تطلعوا هلا، هون ولا هنيك جوا؟ ما بعرف. حديقة الألعاب يا مو هون؟ أول شيء بنفرجيهم على القلعة، القلعة كتير حلوة. والله؟ ايه امشي امشي، بس طلعوا يا أولاد، خليكم ها جنب بعض، لحدا يروح لهون أو لهون، تمسكوا يلا بإيدين بعض ولا حدا يروح لبعيد. لا أول شيء خلينا نطلع لهالمكان. والله؟ ايه ايه لهالمكان نفرجيهم القلعة كتير حلوة. wow ماما ماما تعي شوفي هذا السجن عجبش جواته. وين إله سجن؟ هي في سجن؟ ديروا بالكم يا أولاد لا تقربوا، تعالوا لهون. وليش في بقلب هذا السجن؟ يا لا تقربوا لا تقربوا انتوا، لا تقربوا. لين انزلي لتحت ماما. ايه ايه لا تقربوا لهون، الله يوفقكم، انا كثير بخاف من هالاماكن. لا لا لك وين بدك تدخلي؟ انزلي ماما انزلي، انا كثير بخاف من هيك اماكن. بركي فيها شيء مزبوط؟ لا لا لك لا لا تمد راسك خلودة، لك لا تمد راسك ماما. غيث لك يا الله قل لهم يرجعوا لورا. طلعوا طلعوا جوا عتمة كثير كثير بخوف، وليه بخاف انا ادخل لجوا. مين بحب الكرز؟ انا بحبه، انا بحب الكرز. انا بحب الكرز. وين؟ عزمكم على شجرة كرز. شوف يي شجرة كرز؟ من وين شجرة الكرز؟ ياي عن جد في هون شجرة كرز؟ معقول؟ يا اي والله عن جد. wow يا هلا هذا عن جد كرز؟ ليش هيك كثير صغير؟ يي لسه ما مستوي بقى هاد، بس ما شاء الله هالشجرة كثير كثير كبيرة، كثير كبيرة هاي الشجرة. لك اطفولي اطفولي يا اولاد، طعموني طعموني. يا سلام، طعميني طعميني كرزاية خالد. شكرا ما بدي واحدة. يا سلام ايش هالكرزات، اول مرة بشوف هيك كرز صغير من على الشجر. ايش بك خلودة؟ الكرز كثير طيب. واضح من وجهك. هاد لسه طيب طيب، لسه ما استوى هاد. كيف انت ايش بك كمان؟ ما استوى مر. غيوسة تعا دوق دوق ماما، دوق دوق وحدة. دقتها لا لسه؟ دقتها؟ يي لك ليش هيك كبيتها؟ لك ليش ما هي معفنة، ما هي معفنة، بس ما هي مستوية لسه. لك مو قمل، مو قمل هذا، حسب قمل. لك مو قمل هاد، مو قمل. لك خلودة تعا لا تقطف لنا، ما طيب ما طيب. لك تعا، لك ما طيب ماما. لا لا حرام، ما تقطفن ما تقطفن، يلا بدي امشي. لا لا خلص خلص مو مستوي. ياي بس عن جد مليان كرز. مين بيحب التوت يجي معي؟ هلا انا الصراحة ما بحب التوت زيادة. شو؟ ايه والله عن جد انت بتحب التوت؟ ليش من وين بدك تجيب لنا توت؟ من وين؟ هلا باخذك على شجرة توت مليانة حتى الارض متملية منها. وين هي؟ وين؟ خدنا خدنا عليها، امشوا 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 امشوا. وهي هون محل شجرة التوت. wow مليانة. ياي عن جد ما كنت بعرف انه هون في كرز وتوت وكتير شغلات. انتبهوا لا توقعوا، طفلنا طفلنا توت، بس انتبه لا توقعوا. انتبه خلودة، خلودة انتبه. يي يا لك يي ايش ايش صار له بابا؟ ايش صار له؟ يي لك تعوا تعوا، لك تعوا تعوا لنشوف. لك ايش صار لك؟ شلون وقعت يا الله؟ قلت لك انتبه. يا لك ايش صار لك؟ يا الله قلت لكم انتبهوا، خلص لا تقطفوا توت، بلا توت بلا توت. خلص امشوا امشوا بلا توت. لا لا خلص انزلوا انزلوا، لك انزلوا بلا توت. خالد لك خالد لا تقوم توقع انت كمان، دير بالك. خلص خلص لبقى حدا يطلع لهون، انا ما ناقصني، ما ناقصني هلا حدا يوقع. يي لك خلودة يا الله، ياي لك عبيت حالك. ياي لك خلص امشوا امشوا، انا ما عاد بدي توت، اذا بدنا توت بنشتري. خلص امشوا امشوا. لك لين خلص نزلها للين، لك نزلها نزلها. يا الله امشوا امشوا، خلص امشوا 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 امشوا، ما عاد بدي توت انا. يا الله بتعرفوا مع انه مليانة توت، مين منكم بيحب التوت؟ يا طلعي يا اي والله نزلي نزلي اجريكي. يي. يي صاروا اجريكم كلهم حمر. لا أبوي. لا لانه بابا لابس لون اسود، انتم لابسين لون بيج. يلا يلا امشوا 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 بقى. بتعرفوا لو جايبين معنا كيس كان بنعبي شوية توت، بس المشكلة كل شوي عم بتوقعوا. ما في شجرة فريز خلودة؟ ما في شجرة فريز؟ ما بعرف. عبود ما في شجرة فريز؟ ما بعرف انا بطلع. يا الله هون واقفين شجرة التوت وما بيجوا. خليني اروح اتسلى بالالعاب. بدي ادور على جوجحان والسحليطة. يا الله وين عجب؟ انا بدي ماما بدي شجرة فريز. الله يوفقكم. يي الكليم بدها قال شجرة موز. وانا بدي موز هون ما في موز، موز هون ما في موز، نحن بالصومال ليش؟ يي ما في موز، ما في شجرة موز ابدا. يا الله عجب وين صاروا الالعاب؟ ده يلا يلا امشوا بركي بنلاقي شجرة فريز. هون يلا امشوا نطلع. ايه ايه امشوا امشوا يلا يلا لينو غيث يلا خلودة يلا امشوا امشوا لحتى نطلع على شجرة بركي بنلاقي شجرة فريز. يا على الاقي شجرة فريز، انا كثير بحبه. امشي على شجرة جانوري. جانورك؟ لا انا بحب الفريز اكثر. جانوري. ياك ما في موز قال بابا، ما في موز. ما في موز هون. ايه ايه يلا اطلعي لينو، يلا اطلعي، يلا امسكوا بايدين بعض لا تبعدوا عن بعض. ها امسكوا غيوسه كمان. ايش بك؟ وين غيث؟ لك غيث هون. وين؟ لك غيث مو كان هون، ليكون تركناه عند شجرة التوت. وينه وينه؟ يا عم تمزحوا ما عم تمزحوا، امشوا امشوا ليكون هو عند شجرة التوت. وينه؟ عم بتذكر. لك مو تركنا، لك هلا كان واقف معنا هون، وينه؟ متخبي، يمكن متخبي هون. لا غيوسة اطلع بقى بلا غلاظة. غيوسة وينك ماما؟ وين متخبي؟ غيوسة. في حدا هون؟ وينه؟ شو؟ لك يا الله شو هاد؟ ييش في بقلب هاد؟ شو هاد؟ طلع خلودة، ايش في بقلب هاد الكيس؟ يي مين هون؟ امشوا امشوا، ما بعرف انا ليش خفت. ياي ارتعبت ارتعبت عم بجرب ايش في بقلب هذا الكيس؟ طولي بالك خلص قدام الكيس. وين غيث؟ ما بعرف انا، بتعرف انا كل حسبتي مبالي غيوسه بقلبه متخبي، بس ما بعرف لقيت في شيء غريب بقلبه، حسيت في شيء غريب. ماما اذا عم تعملوا فيني مقلب. لك لا عن جد ما عم نعمل فيك مقلب. امشي نطلع على غيث نشوف وينه، امشي لقدام. لو كان متخبي غيث كان على القليلة طلع هلا. يلا امشوا امشوا لحتى نطلع عليه بركي بنلاقيه. يا ربي وين راح هذا غيث؟ يا الله وين بده يكون راح؟ قلت لكم انا، قلت لكم ديروا بالكم على بعض، امسكوا ايدين بعض لا تتركوا بعض. قلت لكم لا تتركوا بعض. طلعوا عليه شعي وينه؟ بسرعة بسرعة. يا الله لازم ندور عليه بسرعة بسرعة. غيوسة غيوسة، يا الله وين بده يكون راح؟ معقول هون؟ معقول؟ ما بعرف وين بده يكون. عجب لك غيث. يا الله وين صاروا الالعاب؟ تعبت احسن شيء صار لي ساعة بمشي. يا الله ركضت طلعت عليهم كل مكان ما لقيتهم. بس يلا بكمل بما انه تعبت لازم ارجع ادور عليهم الاقيهم. يا الله ما بلاقي الباب، من وين بطلع؟ يا الله ما بلاقي المكان. يا الله بس بيكون ضيعت. يا كأنه شفت ألعاب من بعيد. يلا بس يا الله ما بعرف من وين بدي أطلع. يمكن هون. حاج تكون تعربش على الشجرة؟ لك لا أين شجرة؟ مستحيل. لا لا مستحيل. لك تعال هون، وين بدك تدور عليه هون؟ لك انزل. يا لك وين طلعت انت؟ وين طلعت؟ لك مستحيل مستحيل يكون متخبي هون. يا الله لك انزل انزل. يا ربي لك امسكه امسكه لابوك ليوقع. يا ربي لك مستحيل يكون هون، مستحيل. يا الله وين بيكون غيث؟ لك ما بعرف ما بعرف. خلص عم بقول لك امشي لحتى ندور عليه. يي هون؟ ياي يا ويلي، معقول يكون دخل على هذا السجن؟ مستحيل. معقول في شي بيسحب حدا هون؟ اشخاص؟ معقول مسكون هون؟ معقول مسكون؟ امشوا امشوا ليكون مسكون. تعالوا لهون تعالوا لهون ليكون مسكون. معقول اخذ غيث؟ ماما انا ما بروح على البيت الا لا لا يا اخوي. يا ربي لك لا لا، إيه انا مستحيل اروح على البيت. امشوا امشوا خلونا نفتل القلعة. يا ربي معقول يكون هون؟ مستحيل. امشوا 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 بسرعة. لك ايش صار معكم؟ ايش صار معكم؟ هون عجب شو دخل فيه هون؟ يي معقول ايش دا ينزلوا؟ ايش دا ينزلوا لغيث لهون؟ مستحيل ينزل لهون. معقول ينزل لهون؟ يا ربي دخيلك يا الله. وين راح الصبي؟ وين راح؟ قلت لكم خليكم ماسكين ايده، شلون بتتركوه بتمشوا؟ ما بعرف. امشوا امشوا لنشوف، امشوا امشوا ان شاء الله نلاقيه قبل ما تعتم الدنيا. يا ربي انا خايفة تعتم الدنيا وما الاقي غيث. ماما لازم نلاقي غيث قبل ما حدا يخطفه وتعتم. لك يلا امشي امشي، ايه بعرف، يلا على السريع. بسرعة بسرعة. وين هذا المكان اللي عم تقول عليه؟ وين؟ وين في باب؟ يا الله خايفة ما يكون حدا خطفه لغيث. معقول حدا خطفه؟ مستحيل غيث يروح ويتركنا هيك. أحسن شيء نط من هون. وين رايح؟ وين رايح؟ امشي امشي لنشوف، امشي. تعالوا تعالوا لكم، تعالوا، استنى استنى قبل ما نطلع على هذا الباب. شو هذا المكان؟ هون هون شو هاد؟ ليكون هون طلع في حدا هون؟ في حدا هون؟ صيحوا له لغيث لنشوف بركي بنلاقي حدا هون. انتبهي يا لين، ها لين في عناكب، في عناكب، بعدي بعدي ليطلع لك شي حية او عناكب، لا تدخلي لجوا كثير. مفاتيح شو؟ لك تعالوا تعالوا ساعدوني، ما عم بقدر اطلع، ساعدوني لك ساعدوني، المكان كثير عالي ما عم بقدر اطلع. يلا انزلوا انزلوا، بس ها انتبهوا لا توقعوا، انزلوا انزلوا يلا قوموا على السريع. ايش بده يجيبوا لهون غيث؟ يا الله معقول؟ لك لا يا ربي، ايش يعني برأيك معقول غيث مخطوف؟ معقول يكون مخطوف؟ يا جرب لشوف افتح الباب. لا نحاول نفتح الباب. يلا افتحوا الباب، اكيد غيث هون، انا متاكدة انه هون. معناتها صار لنا شقد عم نفتل. افتح القفل. لك بيسع بيسع، هو صغير اخوكي. كسر كسر القفل اذا ما عم يفتح بالمفتاح. يا الله لك غيث، يا ربي وينه هالصبي؟ وينه؟ مين خطفه عجب؟ مين خطف غيث؟ يا ربي مين خطف غيث وحطه هون؟ يا ربي افتح الباب، كسر القفل. غيث اذا انت هون قلنا. غيث غيث عم تسمعنا؟ غيث ما عم يحكي اكيد. يا الله معقول ما في حدا هون؟ ما بينكسر القفل، ما بينكسر. ايه ايه كسر الباب، كسر الباب ماما، كسر الباب بركي بيفتح. يا انكسرت اجرك، اشبك خلودة؟ انكسرت اجري وما انكسر الباب. انكسرت اجرك لينا شوي شوي. يا هدول مكان العاب، ياي واخيرا لقيتهم. مش قد صار لي عم بقول لهم بدي العب بدي العب، ما يردوا علي. الله يسامحك يا خلودة، كسرت اجرك بسبب هالخبطة الباب. كثير كثير هيك هالباب كثير هيك مسكر ماكن. انا برايي، انا بقول لو كان غيث هون كان على القليلة طالع صوت لين خلص داعي. انا بقول لا لا على القليلة كنا سمعنا صوت ولو بسيط. لا لا مستحيل، امشوا امشوا خلص، خلونا نطلع بمكان ثاني، امشوا. على كرشي كرشي شي كرشي جنيت. بدي العب انا، انا جيت لهون مشان العب، ما جيت لهون مشان اكل فواكه. ماما كسرنا رح نقعد ندور على غيث. لك لازم نلاقيه، وين بركتوا؟ لك قوموا قوموا لك قوموا ندور على غيث قوموا. صرنا ساعة بندور عليه وما عم نلاقيه. لك ماما لازم نلاقيه، اذا ما لقيناه ما بصير شو نعيفه هيك؟ ندور بالحديقة. بالحديقة عن جد فكرة حلوة. قوم قوم ندور بالحديقة، بركي إن شاء الله بنلاقي بقلب الحديقة. قوم خلودة يلا، لك يلا بدنا ندور عليه، إيش بدنا نساوي؟ قوم يلا يلا على السريع، يلا يلا أسرعوا أسرعوا لنشوف. إيه إيه إن شاء الله يلتقى هون. معقول يلتقى هون عند هالمكان هاد؟ أكيد طالع برات القلعة معناتها، لأنه فتلنا القلعة كلياتها وتكسرت إجرينا وما كنا نلاقيه. إن شاء الله بركي بنلاقيه هون يا الله. يا عمري أنا معقول خايفة عم ببكي يا ربي. حاج حاج تذكريني ها يا ربي، أنا من غير شي مقهورة. تاني مرة بتنتبهوا على أخوكم وين بده يكون راح. يلا يلا بسرعة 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 اسألوا الناس. ايه ايه كثير كبيرة. وين حديقة الألعاب؟ بعيدة لسه؟ دي يلا يلا امشوا على السريع بركي ان شاء الله بنلاقي. مع انه يا ربي صرت خايفة انا لكم، رايحة تعتم الدنيا وما كنا نلاقي غيث. امشوا امشوا بسرعة بسرعة بسرعة. يا ربي وين بده يكون؟ مليان اولاد، مليان اولاد ومليان العاب هون. عجب بنلاقيه بسرعة يا ربي. لك وينه غيث؟ ما في شيء، ما في حدا. معقول ما يكون في حدا هون؟ لين انت روحي روحي لقدام طلع عليه. هو بيحب الجورج حانة، ليكون عند الجورج حانة عند المرجوحة على السريع. ما لقيتي حدا؟ ما لقيتي حدا؟ غيث، غيوسة، اشفي اشفي. لك وينه غيث؟ وين لقيته؟ ياي الله يسامحك يا غيث، الله يسامحك يا غيث. ايش عم تساوي هون؟ شلون تتركنا؟ شلون تتركنا؟ يا غيوسة هيك بتتركنا وبتروح. شغلت بالنا، شغلت بالنا. هدول كسر ورحنا دورنا، كسرنا ونحن عم ندور عليك، حسبناك انخطفت او ضعت. قلنا اخذك حرامي. يا الله، ايش رايك نعاقبك؟ بطلنا نجيبه على الحديقة طاوة. ايه ايه لازم يتعاقب، ما نعود ناخده على الحديقة ابدا. شو رايك تتركنا وبتروح؟ لما انتوا عم تقطفوا توت وما عم تخلونا. لك قلنا بدنا ناخدك على الالعاب بعد ما نقطف توت ونخلص، كنا رايحين. الله يسامحك يا غيث على هالرعبة اللي سويت لنا اياها. هلا امشوا امشوا امشوا، خلص روحوا العبوا هلا، وتاني مرة عن جد اذا عدتها بدي احرمك من كل الالعاب ومن كل شيء بتحبه، ماشي؟ عن جد اسف ماما سامحيني. خلص ماشي سامحتك، وانت سامحته بابا؟ اخر مرة، ها هي اخر انذار. بس اول شيء خليه يحطوا like واشتراك. ايه ايه رح يحطوا like واشتراك، وانت كمان ها ما بقى بتعيدها، ديروا بالكم تعملوا مثل غيث. ما حدا يترك اهله وانتبهوا عليهم، ما بصير تتركوا اهلكم، ما بصير تضيعوا او بيخطفون الحرامية، ما بصير ابدا ابدا. ولهون بيكون خلص الفيديو، حطوا لنا like واشتركوا بالقناة. Bye bye.